السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن الإيديت تكست وشوية حاجات مهمة فيه هنحتاج نستخدمها لما نيجي ناخد input من اليوزر. طب زي إيه الحاجات دي؟ أول حاجة زي مثلا لما يكون اليوزر بيدخل حاجة وأنت بتلسن على التشينج اللي بيحصل في نفس الوقت، يعني كل ما يكتب حرف تعرف هو دلوقتي في كام حرف في الإيديت تكست. تروح مثلا تتشيك على حاجة في الداتابيز فتطلع له مثلا سي علامة صح مثلا، فتقول له إن ده موجود في الداتابيز أو لأ. الكلام ده توقف الايديت تكست، ما تخلوش قابل ان هو يتغير، الانيبلد بتاعه يبقى فولس. ايه تاني ممكن لو عايز تحط ايرور، عايز تحط الصوره دي هنحطها ازاي، الكلام ده كله ان شاء الله هنتكلم عنه في الفيديو ده. تمام. فانا عامل ديمو كده اللي هو الفيديو بتاع النهارده هيبقى حاجه بالشكل ده. ان انت هتخش مثلا هتقول له محمود، فما هيقول لك لا، مش هياخد اي اكشن، يعني مش هيطلعك علامه صح ولا حاجه لانه مش موجود في الداتابيز. مثلا هروح كاتب مصطفى فهيقول لي ده موجود، يروح مطلع علامه صح زي ما احنا شايفين كده. تمام. لو شلت ورحت دوست لوجن هيروح شايل الكيبورد وخلاص، ده مش هيبقى ينفع، مش هيبقى اكسسبل، مش هينفع حد يغير في حاجه. تمام. ده باختصار اللي احنا هنعمله النهارده. طيب خلونا نبدا سريعا عشان الفيديو بس ما يكونش طويل. انا كتبت الحاجات اللي هي مش محتاجينها، اللي هو المفروض تكون عارفها يعني. عملت edit text واديته اي دي يوزر نيم ولوجن واديته شويه بروبرتي عشان يطلع بالشكل ده. تمام. وعندي الصوره الايكون اللي اسمها تشيك في الدروبل فايل، والمين اكتيفيتي. عندي edit text وبوتون جلوبال واري ليست. الاري ليست ده اللي هو هيبقى فيه اليوزر نيم اللي انت جايبه من الداتابيز. انا هنا عامل فيك داتا، يعني اللي هو دامي داتا، عشان بس لما اليوزر يخش ويكتب يكون فيه داتا اوريدي. لكن انت المفروض هتروح تجيب array list of strings من الداتابيز وتعملها بنفس الشكل ده، هتشتغل معايا، هتشتغل على نفس السيستم اللي انا همشي عليه. تمام. انا هنا عملت فيك داتا، وبعد كده الايديت تكست عملت ريفرنس والبوتون على الحاجات دي، على الاثنين دول. تمام. طيب خلونا نبدا. اول حاجه سريعا عايز اعمل التشينج اللي هيحصل على الايديت تكست ده اليسن عليه. هقول له ايديت تكست دوت، في حاجه هنا listener اسمه اد تكست تشينج listener. وبعد ما بكتبه كده، يعني انا بقول له edit text دوت اد تكست تشينج listener، هيقول لي هات لي تكست واتشر. التكست واتشر ده هو ده كلاس بيبقى فيه الميثودز بعمل عليها اوفر رايد اللي بتلسن على حته التكست تشينج دي. تمام. فانا ما عنديش تكست واتشر، هقول له نيو، هعمل نيو انستنس من التكست واتشر. بعد ما اعمل نيو انستنس من التكست واتشر هو هيطلع لي الثلاثه فانكشن دول. تمام. اللي هو افتر تكست تشينجد وبيفور واون تكست تشينجد. انا مش هتكلم على الاثنين دول خالص، دي اهم واحده ودي اللي هنستخدمها فعليا، اون تكست تشينجد. تمام. اون تكست تشينجد دي لما اليوزر بيفضل يدخل مثلا ايه اتش ام، كل تكست بيدخله او بيشيله انت بتكون معاه ومتابعه وممكن تعمل اكشن وبتكون عارف هو دخل ايه دلوقتي وكل اللي في الايديت تكست ايه دلوقتي. تمام. طيب يبقى انا هشتغل جوه هنا. طيب هحتاج ايه من البارامتر اللي جايه لي دي كلها؟ انا هحتاج دي بس، هحتاج التشار سيكونس اس دي، السيكونس تشار سيكونس دي يبقى ده السترنج اللي موجود جوه الايديت تكست بتاعي دلوقتي، يعني ده اللي انا محتاجه فعليا. تمام. طيب وانا عندي اري ليست، يبقى انا عايز اعمل ايه؟ عايز كل مره كل ما يعني ده ايه مثلا، اروح شويه شايف الايه موجود في الاري ليست بتاعي ولا لا عشان اطلع له علامه صح. طيب ده اتش، اخد الاي اتش اشوفه موجود ولا لا لحد ما يوصل لاحمد مثلا الاقيه موجود، اقول له ده موجود صح. تمام. يبقى انا عايز اقول له ايه، عايز اتشيك ان الاس ده موجود في الاري ليست ولا لا. هي في كذا طريقه، انت ممكن تمشي بفور لوب مثلا، تفضل ماشي على يعني تجيب الاندكس 0 واندكس 1 واندكس 2 وتتشيك بالاس. بس في طريقه افضل ان انت تقول له ايه، اقول له انت اندكس بتساوي اليوزرز دوت اندكس اوف. اندكس اوف دي فانكشن بتعمل ايه، بديها سترينج وبترجع لي الاندكس بتاعه في الاري ليست بتاعي. يعني ببساطه لو اديتها حسين هترجع لي ايه، هترجع لي ان هو في الاندكس 2. طب اديتها احمد في 0. طب اديتها ابراهيم، ابراهيم مش موجود فهتعمل ايه، هترجع -1. اديتها سي مثلا محمود ومحمود مش موجود هترجع -1. تمام. يبقى انا هديها ايه هنا، هديها السترنج اللي هو ايه الاس اللي هو اليوزر موجود فيه دلوقتي. تمام. يبقى دي هترجع امتى -1 لو السترنج مش موجود فين في الاري ليست. طيب يبقى انا هقول له اف ان الاندكس اللي انا عرفته ده نوت ايكوال -1. يعني هنا لو نوت ايكوال -1 يعني هو مش ب1، انت مش هتبقى ب1 اللي هو موجود في الاري ليست، في الاري ليست بتاعي ده. طيب حلو، لو موجود في الاري ليست بتاعي هعمل ايه، هحط علامه صح. طيب دي هتتحط ازاي، هنشوف دلوقتي. علامه صح دي هي عباره بس عن صوره في الدروبل فايل. تمام.
فانا عندي الايديت تكست في فانكشن اسمها set component دي drawable. هو في كذا واحده شبه بعض، انا عايزين نستخدم واحده بس معينه اللي هي يعني واحده اللي هي دي set component drawables with in strings bounds. هي دي اللي احنا عايزين نستخدمها، دي اللي هنستخدمها النهارده. تمام. هي بتاخد 4 بارامترز ليفت وتوب ورايت وبوتون. تمام. فانا هديها في الليفت والتوب والبوتون صفار، وفي الرايت بس هديها ايه الصوره بتاعتي. طب الصوره بتاعتي هوصل لها ازاي؟ r.drawable.check وفي الاخر 0. تمام. دي كده انا حطيت الصوره على اليمين. هنا الفانكشن دي ببساطه هي اللي بتتعامل مع الدروبل ده اللي هو الصوره دي في الايديت تكست. فانا هنا اديتها 0 و0 عشان ليفت، ده ليفت وده توب وده الرايت. فانا في الرايت اديتها الصوره عشان تظهر بالشكل اللي هي على اليمين زي ما احنا شفناها في الفيديو في الاول، تظهر على اليمين. تمام. والصفر اللي في الاخر ده بتاع البوتون، هي مش تبقى في البوتون. تمام. طيب افرض هي اساسا مش موجوده بقى، يعني هو دلوقتي دخل حاجه مش موجوده، فانا مش عايز اشيل الصوره. يعني هو بعد ما دخل سي حاجه صح وحط له الصوره عايز اشيلها، هعمل ايه؟ هقول له edit text دوت نفس الفانكشن يعني اللي هي برده نفس الدروبل، ايوه هي دي، وادي له ايه بقى الاربعه صفار. مش عايز احط صوره، يعني انا يا اما احط صوره على اليمين يا اما ما يحطش. امتى مش هحط؟ لو هي بسالب واحد. لو هي بسالب واحد يعني ايه؟ لو هي بسالب واحد يعني هي مش موجوده في الاري ليست بتاعي. دي كده انا خلصت حته اللي تشيك وهو بيكتب في الايديت تكست. خلينا نخش سريعا على الحته اللي بعدها اللي هي set enabled، ان هو يقف ما حدش يعرف يedit عليه. انا دلوقتي عملت ريفرنس على البوتون، عايز لما البوتون ده يتداس الايديت تكست ده ما يبقاش اكسسبل. هعمل ايه؟ هقول له البوتون دوت set on click listener واقول له new on click listener، واعمل في الفانكشن دي اللي هي on click دي لما بيتداس عليه هقول له الايديت تكست بتاعي ده دوت set enabled. فانكشن كده اسمها set enabled بتاخد بوليان يعني بتاخد فاليو بوليان فولس او ترو. فانا هقول له فولس سوري ترو. يعني الانيبلد لو اديته ترو، يعني اديته ترو كده يبقى انا بقول له ايه؟ خلوا لي شغال. هو كده كده باي ديفولت ترو، فانا هديها له فولس. تمام. هقول له لا فولس دي يعني سيت انيبلد فولس، يعني هو كده خلاص مش هيشتغل. ولو عايز اشغله مثلا في يعني في سيناريو تاني هقول له ايه بعد ما وقفته بفولس؟ هقول له سيت انيبلد بترو. انا كده دي الحته بتاعت السيت انيبلد. هو المفروض كده تمام والدنيا اشتغلت. في فانكشن تانية انت ممكن تستخدمها برضو، يعني مثلا في حته زي كده في الالس دي ممكن تستخدم حاجه زي edit text دوت set error. set error دي يعني انتوا جربوها، دي ببساطه فانكشن بتظهر بقول له مثلا not found. دي حاجه بتظهر جوه الايديت تكست برضو، بتبقى علامه تعجب كده حمراء ويطلع له ايرور باللون الاحمر من نفسه. دي حاجه حلوه برضو في الايديت تكست انت ممكن تستخدمها. هو احنا كده تمام، بس لو رنينا البروجكت ده هيكون فيه مشكله واحده. ايه هي؟ ان دي مش هتشتغل، هو مش هيظهر الصوره ليه؟ عشان الاس دي مش هيتعرف عليها او مش هيظبط عليها. هنا لازم أن تكون string، فانا هقول له اس دوت تو string عشان بس يحولها لسترنج ويعرف يتشيك هل هي زي واحده من دول ولا لا. احنا كده خلصنا والدنيا تمام الحمد لله. لو في اي اسئله او اي مشكله في الحاجات اللي انا قلتها دي يا ريت تسيبوا كومنتس، والصوره دي هتلاقيها في الديسكريبشن الايكون دي لو حد عايز ياخدها يعني. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.